البركة بنتك. قديش عمرها ام حاتم؟ فوق 20 بسنة واحدة. الله يستر عليه ويبعث نصيبها يا حق. يعني شو ام بهجت؟ بصراحة لا تنتقديني بهالكلمة ام حاتم، بنتك كبيرة على ابني. أنا ابني من كم يوم يا دوب فات بال 24 سنة، وأنا إذا بدي آخذ له باخذ له وحدة يا دوب تصغر بأربع خمس سنين. وأنا ماني رايدة أطلع من عندك وإيدي فاضية، لأني كتير كتير حبيتكم وبشرفني نسبكم هلأ وبعدين. هو في عندي بس. روحي ورجيها افتكار ام حاتم، روحي. بس افتكار أصغر من حميدة يا أم زكي. هذا أنا طلبي أم حاتم. قومي ام حاتم، لا تقطعي بنصيب البنت، خليها تفوت بدون ما تضيف قهوة لأم بهجت. لك قومي شو بدها؟ ايه تقبريني، قومي خليها تفوت، أنا ما بدي غير شوفها شوف. يعني على سلامتكم، بعرفكم شو مربيين وشو مربية إيديك يا أم حاتم. طيب عن إذنكم. إذنك معك تقبريني. شو ليش ما رضيتي بحميدة؟ ايه البنت كبيرة على ابني يا ام زكي. إيه شو كبيرة؟ سبحان الذي خلقها، والله باينة عمرها 15 سنة. بس يا ام زكي. ايه شوفي العقيد ابو شهاب ما رضي ياخذ الا الكبيرة، وسعاد خانم لو طلبت الصغيرة لعطوها اياها دغري. والله انا هيك بدي يا ام زكي. ايه تصطفلي لك، الله يسهل، بس ابوها ما رح يوافق.